Bonjour à toutes et à tous. Voici notre programme Les langues du monde. طبعا ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني من الحلقة اللي فاتت. ومعانا النهاردة هنكمل السيري بتاعت الكوميونيكاسيون والكونفرساسيون. والنهاردة معانا موضوع جديد هنتناوله مع بعض اللي هو à la gare. Qu'est-ce que ça veut dire à la gare؟ à la gare يعني في محطة القطار. طيب اشمعنى اخترنا لاجار؟ لان انت كون tu vas voyager لازم ممكن تسافر بالتران. لازم تروح الجار وتعرف ازاي دوموندي ان بيي، ازاي تعرف ان انت تطلب تذكره. الجار بالذات لان هناك ممكن تسافر من فيل لفيل، من مدينه لمدينه. ان فرانس ممكن تسافر من اي بلد، من اي مدينه لاي مدينه. فلازم يعني يفضل طبعا الجار هناك تحفه والترين تحفه، فلازم طبعا ان انت تسافر بالقطر. هنشوف مع بعض النهارده الكونفرساسيون بتاعتنا هتبقى à la gare. Bonjour, je voudrais un billet pour Paris, s'il vous plaît. طبعا اللي بيطلب تذكرة أكيد هيبقى voyageur. Qu'est-ce que ça veut dire voyageur؟ يعني مسافر. فإزاي هيطلب؟ طبعا احنا من المرة اللي فاتت واحنا au restaurant عرفنا ان احنا بنطلب مع s'il vous plaît, je voudrais أو je voudrais وفي الآخر بحط s'il vous plaît. je voudrais يعني أنا عايز. طبعا كلمة un billet، billet يعني تذكرة، وكلمة billet دي تنفع أي نوع من أنواع التذاكر ما عدا حاجة واحدة ما أقدرش أقول عليها billet. طب يا ترى إيه الحاجة دي؟ اللي هي تيكي دو مترو. تذكرة المترو هي بس اللي بقول عليها تيكي دو مترو. لكن طبعا تذكرة القطر بقول عليها billet، تذكرة البيس بقول عليها billet، اي نوع، حتى تذكرة السينما بقول عليها بيي. طيب يبقى هنا قلنا بونجور، يبقى اون بارل لو ماتين، يبقى احنا في الصبح ودخلنا على جار، رحت للامبلويي. الامبلويي اللي هو الموظف هنشوفه اللي هو كي ترافاي على جار، وقلت له بونجور جو فودري ان بيي بور باريس سيل فو بلي. رد عليا قال لي وي فو بارتي كون، هترحل امتى، او حضرتك عايزه تسافري امتى او هتسافر امتى. يبقى كان هنا pour préciser le temps، عشان احدد الوقت لازم اقول كان. mercredi prochain، الاربع القادم. طبعا تحديد الوقت مش الساعة، الساعة ليها بنسأل بحاجة تانية خالص غير كان، بنسأل à quelle heure. لكن هنا لما بحدد بقول، لما بسأل بكان يبقى لازم أقول اليوم والشهر أو اليوم عامة. mercredi prochain يعني الأربع القادم. le 2 juin 2 يونيو. j'aimerais partir le matin، ونخلي بالنا ان هو يود ان هو اي يسافر او يرحل le matin صباحا. يبقى زي ما عرفنا دلوقتي حاجتين مهمين جدا على جار. اول حاجه premièrement quand je demande un billet je dois dire je voudrais يعني انا عايز، ده verbe vouloir au conditionnel présent. je voudrais un billet. طبعا لو عايز اكتر من بييه ممكن اقول un billet, deux billets, trois billets, n'importe quel nombre. بس انا دلوقتي بطلب بييه يبقى اقول je voudrais un billet s'il vous plaît. طيب لازم الامبلويي بيسالني vous partez quand. quand يعني امتى، لازم اعمل بريزيزي للجور وللموا اللي انا هسافر فيه. ويا ترى الجورني في كل quand je dois partir en quel moment de la journée، في أي وقت من النهار، يعني مثلا le matin ولا le soir ولا l'après-midi. يبقى هنا لازم أعمل préciser إن أنا بقول الجور، بقول الموا، بقول المومون de la journée. يبقى je dois partir مثلا le mercredi le 2 juin. j'aimerais partir le matin، بحب إن أنا أسافر الصبح. يا ترى هو هيسأل يقول إيه؟ alors إذن mercredi 2 يعني يوم الأربعاء 2 vous voulez partir vers quelle heure؟ أنت عايزة أو عايز تسافر في أي ساعة بالظبط، عايز vers quelle heure. الفواياجور أو الفواياجوز اللي بيتكلموا هيرد يقول en fait
En fait بالفعل j'aimerais arriver avant 11 heures. أنا بحب أو أود إن أنا أصل قبل الساعة 11. يبقى هو الفواياجور عايز يسافر لو ماتان وعايز يوصل برضو قبل الساعة 11. D'accord? Vous avez un train. Qu'est-ce que ça veut dire un train? Un train يعني قطار train بالإنجليش. يبقى أنت عندك un train qui part à 8h15. في قطر هيبدأ يقوم أو هيرحل الساعة 8:15 يعني 8:15. Arrivé à Paris à 9h. هيصل في باريس الساعة 9:45. 9:45 يعني 10:15. يبقى le train يبقى vous avez un train qui part à 8h15. يبقى القطر هيمشي الساعة 8:15. Arrivé هيصل à Paris à 9h45. هيصل الساعة 10:15 أو 9:45. Il y en a un autre في قطر تاني à 9h30 الساعة 9:30. Arrivé à Paris à 11h وهيصل إلى باريس الساعة 11. يبقى احنا عندنا دلوقتي nous avons devant nous deux horaires في 2 مواعيد وكلمة horaire يعني مواعيد. Quels sont les horaires؟ عندي les horaires الأولانية كان 8h15 الساعة 8:15 والتاني كان في واحد مفروض il y en a un autre à 9h30 الساعة 9:30. ممكن أقول 9h30. نشوف بعد كده je vais prendre le premier. يبقى هو عمل préciser عمل une précision وقال إن هو je vais prendre le premier هياخد الأولاني اللي هو 8h15. نفتكر مع بعض 8h15. Oui, vous voyagez en première ou en seconde classe. طبعا احنا عارفين ان الترين فيه كذا كلاس كذا درجة. كلمة كلاس مش يعني فاصل هنا. كلاس يعني درجة. يبقى أنا عندي في première classe في deuxième classe في درجة أولى وفي درجة تانية. يبقى vous voyagez en première ou en seconde classe. أنت عايز الدرجة الأولى ولا الدرجة التانية؟ يعني إيه هو البروفيتي؟ إن أنت بتفضل إيه؟ qu'est-ce que vous préférez؟ إيه البروفيتابل؟ تمام؟ En seconde أنا هياخد الفواياجور il va prendre seconde classe. Vous avez une réduction. Qu'est-ce que ça veut dire une réduction؟ كلمة réduction زي ما احنا شايفين يعني تخفيض. réduction. Vous avez une réduction. هل في تخفيض؟ يعني دلوقتي أنا هو هياخد le premier train وهياخد seconde classe. le premier train اللي هو 8h15 وهياخد seconde classe اللي هي الدرجة الثانية. طب يا ترى في une réduction؟ فالvoyageur va demander à l'employé إن هو إذا كان في réduction oui ou non. Est-ce qu'il y a une réduction أو vous avez une réduction؟ هنشوف مع بعض. non. هو il a répondu إن non il n'y a pas de réduction. وخدتوا بالكم أنا بقول il n'y a pas de réduction. في négation في une phrase négative وإحنا فاكرين مع بعض لما يبقى في phrase négative بنحول إلى de. il n'y a pas de réduction. Alors, ça nous fera 34 euros. Ça nous fera 34 euros. Alors, التكلفة هتبقى 34 euros. يعني 34 يورو. Alors, ça nous fera 34 euros. Tenez, اتفضل. ادي 34 euros. طيب يبقى دلوقتي الكونفرساسيون دي زي ما احنا شفنا دي فين؟ à la gare. à la gare يعني في محطة القطار. طيب avec qui؟ أو quelles sont les personnes qui parlent؟ احنا شايفين البيرسون اللي هم qui parlent ici deux personnes un voyageur et un employé de la gare. voyageur يعني مسافر وemployé de la gare يعني موظف في محطة القطار. الvoyageur طبعا il veut un أو il voudrait un billet. Qu'est-ce que ça veut dire billet؟
عرفنا مع بعض ان كلمة بييه يعني تذكرة، وقلنا في نوعين من التذاكر. ان بييه تنفع اي نوع من انواع التذاكر ما عدا التيكي دو مترو، بقول عليها تيكي دو مترو، تذكرة مترو. طيب يا ترى الفواياجور qu'est-ce qu'il va prendre؟ il va prendre le train de 8h15، القطر الساعة 8 وربع، وكمان هياخد سكوند كلاس. طبعا وعرفنا ان كلمة كلاس مش يعني فصل، لا، كلاس يعني درجة. انا عندي بروميير كلاس ودوزيام كلاس، وهو هياخد سكوند كلاس. زي ما احنا شايفين في الاخر قال له ميرسي بون فواياج. لما اخد منه الارجون اللي هي الفلوس اللي هم كانوا 34 يورو، في الاخر قال له ميرسي اي بون فواياج. رد عليه الفواياجور وقال له ميرسي او ريفوار. يبقى طبعا بون فواياج، رحله سعيده. دايما كلمه بون او بون بنقولها زي بونجور، بونسوار، بون اريفي، بون فواياج. يبقى دايما لما بحب ان انا اتمنى لحد حاجه كويسه بستخدم بون او بون. طيب بعد الكونفرساسيون اللي حصلت على جار، نحب نشوف مع بعض لي كيستيون بروبوزي، الاسئله المقترحه اللي انا بقترحها علشان اعرف في الجار، اعرف ايه اللي حصل، مين الشخصيات اللي بتتكلم، طلبوا ايه ما طلبوش ايه. يبقى quelles sont les personnes, quelles sont ces personnes, qu'est-ce qu'elles ont demandé, qu'est-ce qu'elles ne ont pas demandé. خلاص يبقى هنشوف مع بعض. Le billet est pour quelle destination? Qu'est-ce que ça veut dire destination؟ يعني اتجاه. التذكرة هنا لأي اتجاه؟ التذكرة الفواياجور طلبها. يا ترى كان اتجاه ايه؟ كان الفواياجور هيسافر فين؟ اتجاه يعني هو رايح فين؟ الفواياجور كان رايح باريس، فديستيناسيون باريس. يبقى لو بيي est à destination باريس. يبقى ديستيناسيون يعني اتجاه. Quand part la femme؟ اوبا دي طلعت فام، اون فام، دي سيدة، يبقى مش فواياجور، هتبقى فواياجوز. يبقى أنا عندي un voyageur مسافر، une voyageuse مسافرة. Quand part la femme؟ إمتى الفام هترحل؟ في أي وقت؟ طبعا هي elle va partir le matin. Quand part la femme يبقى la femme part le matin. Elle choisit quel train؟ elle choisit quel train؟ هي هتختار أنهي قطر؟ كان في دو تران، كان في قطر ديستيناسيون باريس، الدو قطر كان الديستيناسيون بتاعهم باريس، بس واحد كان à 8h15 والتاني كان à 9h30 او à 9h30. كان واحد 9 وربع والتاني كان الساعة 9. واحد الاولاني كان 8 وربع والتاني كان الساعة 9 ونص. طبعا الفام elle va choisir le train de 8h15، القطر الساعة 8 وربع. A-t-elle une réduction؟ هل يوجد تخفيض؟ احنا شفنا لما هي طلبت قالت il y a une réduction. لا، il n'y a pas de réduction. pas de réduction. ممكن اقول il n'y a pas de réduction او pas de réduction، لان الامبلويي على جار، الامبلويي الموظف اللي بيشتغل على جار قال لها il n'y a pas de réduction او قال non pas de réduction. يبقى a-t-elle une réduction؟ non pas de réduction. Combien coûte le billet؟ combien coûte يعني ايه combien coûte؟ يعني كم ثمن. combien coûte le billet؟ كم تكلفة التذكرة. نفتكر مع بعض التذكرة كانت بكام؟ كانت تقريبا ب 34 يورو، ب 34 يورو. يبقى combien coûte دايما بسأل بيها عن الثمن. يبقى زي ما احنا شايفين الديستيناسيون يعني اتجاه، quand يعني امتى، choisir نختار quel train أي قطر، réduction التخفيض. كلمة بييه وعرفنا تناولناها قبل كده ان بييه يعني تذكرة، تنفع اي نوع من انواع التذاكر ما عدا تذكرة المترو بنقول عليها تيكي دو مترو. وطبعا كومبيان كوت كم ثمن التذكرة. يبقى دلوقتي عرفنا ان الكونفرساسيون بتاعتي دي
مهمة جدا ان انا لو موجود على جار في كلمات كتيرة لازم، وفي جمل كتيرة وادوات استفهام كتيرة لازم ابقى ملم بيها. انا بعمل conversation entre deux personnes، لازم اعرف اعمل communiquer، لازم افهم اللي قدامي واللي قدامي يفهمني، لازم لما اطلب اقول je voudrais، لازم لما اسال بسال بادوات استفهام بمو انتروجاتيف. المو انتروجاتيف اللي استخدمتها quand، امتى، quelle destination، اي اتجاه، combien coûte، كم ثمن، او بسال عن اليو اللي هو المكان. طيب لو بصينا دلوقتي على اللكسيك اللي انا المفروض ان انا اتش لكسيك دي كلمات مهمه جدا لازم احفظها. او اللكسيك لازم المهم قوي اللكسيك بتاع الجار ده. طبعا لا جار محطه قطار، ان تران ده معناه قطار، ان فواياج رحله، un voyageur مسافر، une voyageuse مسافرة، un billet قلنا أي نوع من أنواع التذاكر. عندي بقى نوع من أنواع التذاكر لازم أبقى عارفها كويس جدا. البيي بتبقى يا إما aller retour يا إما aller simple. aller retour ذهاب فقط، لو أنا رايح بس وهقعد فترة طويلة ومش عارف هرجع إمتى فبقطع تذكرة aller علي سامبل. لكن لو انا عارف انا رايح وراجع امتى فبقطع علي غتور. يبقى علي غتور ذهاب وعوده، علي سامبل ذهاب فقط. بروميير كلاس درجه اولى، سكوند كلاس درجه تانية. يبقى دلوقتي عرفت النوع من انواع البييه، وعرفت ازاي البييه بعرف اختارها، ان البييه فيها كذا شكل وكذا نوع. كمان في حاجات كتير ما قلناهاش، ان في بيبقى عربات فيها ناس اللي هي الفيمور والنون فيمور. كاسكو سا فو دير فيمور؟ فيمور الناس اللي بتدخن بتقعد في عربه مخصوص، والنون فيمور بتقعد في عربه مخصوص. يعني انا دلوقتي واحده مش بدخن، يبقى هقعد في عربه النون فيمور. طيب ايه هي انواع التذاكر؟ احنا قلنا التذكره يا اما امبيي، طبعا بقول تذكره، الي سامبل ذهاب فقط، الي ريتور ذهاب وعوده، بروميير كلاس درجه اولى، سكوند كلاس درجه ثانيه، فيمور مدخن، نون فيمور غير مدخن. يبقى تناولت كل انواع التذاكر عندي، وتناولت كمان ان انا لازم يبقى عندي دو بيرسون qui se communiquent ensemble، بيتكلموا مع بعض، او qui parlent ensemble، اللي هو الفواياجور او لو هو راجل، او الفواياجوز لو هي ست، وطبعا الامبلويي اللي بيشتغل على جار qui travaille à la gare، وطبعا اليو اللي انا بيحصل فيه الكوميونيكاسيون او الكونفرساسيون دي طبعا على جار. يبقى où se passe cette conversation؟ Cette conversation se passe à la gare. وبقول à la gare لان كلمه جار دي كلمه فيمينيه. لكن فاكرين الكونفرساسيون اللي فاتت لما كنت بقول au restaurant في المطعم، الريستوران حطيت قبليها او اللي هي الا يو، لان ريستوران كلمه ماسكولين، فاخلي بالي au restaurant au café، لكن هنا بقول à la gare، à la gare. طبعا ما ننساش ان كلمه بيي سيتان نون ماسكولين سنجولير، كلمه مفرد مذكر، وبقول ان، ما ينفعش اقول اون. ان بيي وبرده اتيكي كلمه مذكره فبرده بقول ان، ما بقولش اون. يبقى ان بيي، ان تيكي دو مترو. طبعا المترو ما بيبقاش في الجار، المترو بنقول à la station de métro. يبقى محطة المترو بنقول à la station de métro، يبقى في محطة المترو. وإن شاء الله نعمل conversation à la station de métro. وطبعا ادي احنا عملنا دلوقتي الconversation à la gare. يبقى المكانين اللي بيبقى فيها بيي او تيكي الاثنين فيمينيه، اللي هي à la gare و à la station de métro. الامبلويي الموظف، un employé موظف، une employée موظفة، un voyageur مسافر، une voyageuse مسافرة. وما ننساش البيي ليها أشكال عديدة، ما ننساهاش أبدا، لأني لما أطلب لازم أعمل بريسيزي للشيء، أعمل une précision، أعمل بريسيزي. دلوقتي البيي دي première classe ولا seconde classe، fumeur non fumeur، طبعا عرفنا fumeur و non fumeur، aller simple aller retour. وبسأل طبعا
لو التذكرة بسأل عن تمنها بقول combien coûte le billet أو c'est combien، وعرفت إن هنا الفواياجوز كانت عايزة البيي بتاع 8 عايزة تروح الترام بتاع 8h15، والبيي كانت بالتكلفة بتاعتها 34 يورو وإن n'y a pas de réduction. طيب دلوقتي ممكن نشوف une autre conversation à la poste. Bonjour, je voudrais 5 timbres pour le Japon. دلوقتي جه ميعاد البوست، ميعاد مكتب البريد. دلوقتي هتروح كليونت او كليون هيروحوا البوست وهيتطلب اكيد ان تامبر. طبعا كلمه تامبر يعني طابع. Bonjour, je voudrais 5 timbres pour le Japon. دلوقتي هي مش عايزه ان تامبر، لا عايزه 5 timbres ولو جابون اللي هو اليابان، يبقى انا عايزه 5 طوابع لليابان. 5 timbres c'est 5 timbres pour le Japon، 5 طوابع لليابان. ده طبعا الامبلويي على بوست هو اللي بيعمل ريبون، بيجاوب على الكليون. Est-ce que vous auriez des timbres de collection؟ هل انت عايزه طوابع للكوليكسيون؟ كوليكسيون يعني ان انا بجمع طوابع. Oui, attendez, je vais voir ce que j'ai. Je n'en ai que 2 sortes. ما عنديش غير نوعين من انواع الطوابع. يبقى دلوقتي هنبص من الاول. بونجور جو فودري 5 timbres pour le Japon. دي الكليونت بتطلب 5 طوابع لليابان. 5 timbres pour le Japon dans l'employé. Est-ce que vous auriez des timbres de collection؟ هل انت عندك طوابع للتجميع؟ Oui, attendez. ايوه. Je vais voir ce que j'ai. هشوف ايه اللي عندي. Je n'en ai que 2 sortes. ما عنديش غير نوعين بس. Je n'en ai que 2 sortes. J'aime beaucoup ceux avec la tour Eiffel. أنا بحب قوي اللي هم ببرج إيفل، اللي هم فيهم برج إيفل. Je vous en mets 5 avec la tour Eiffel. أدي لحضرتك 5 برج إيفل. Oui, s'il vous plaît. أيوة من فضلك. Alors 6 euros s'il vous plaît. أنا عايز منك 6 يورو، 6 يورو من فضلك. طبعا هي طلبت 5 timbres pour la tour Eiffel عشان تعمل كوليكسيون، تعمل مجموعة أو تعمل كوليكتي، تجمع التمبر. في ناس بتحب قوي تجمع الطوابع. يبقى alors 6 euros s'il vous plaît. Voilà, merci, bonne journée. بون جورني، نهارك سعيد، واورفوار. طبعا اون فرانس على طول بيقولوا بون جورني لاي حد. طبعا احنا دلوقتي شفنا ان على بوست لما باجي بطلب بقول برضو جو فودري او جام او جو فو او il y aura او vous avez او vous auriez. يبقى انا بطلب بعده اشكال. طبعا بطلب مثلا ان تامبر، 2 تامبر، 3 تامبر، النمبر معين. طبعا هنا الكليونت طلبت 5 تامبر، طلبت 5 طوابع وكانوا ب 6 يورو، ب 6 يورو. طبعا هي عايزه التمبر عشان تعمل كوليكسيون او تعمل كوليكتي او تجمع، بتحب تجمع التمبر، فعشان كده راحت وطلبت من البوست. يبقى دلوقتي الشخصيات اللي اتكلموا هنا في الكونفرساسيون بتاعتي une cliente و un employé à la poste. يبقى on a traité le thème de la poste وعرفنا qu'est-ce que ça veut dire la poste. la poste اللي هو مكتب البريد. و qu'est-ce que je dois acheter de la poste، ايه اللي المفروض اشتريه من البوست. طبعا je dois acheter des timbres، لازم اشتري تمبر. ممكن طبعا ان انا ساعات بروح البوست pour envoyer un colis، ابعت طرد لاي n'importe quel pays. طبعا هنا الكليونت كانت عايزه تشتري تمبر. الاول كانت عايزه بور لو جابون، وبعدين عملت عايزه تاخد بقى تعمل كوليكسيون، تجمع تمبر، لان في ناس بيبقى اماتور بيحبوا قوي الحاجات دي، بيحبوا يجمعوا قوي التمبر دون. فاختارت 5 تمبر دو لا تور ايفل، 5 تمبر لبرج ايفل. وبعدين دفعت الا بيي 6 يورو. يبقى عرفنا دلوقتي البيرسوناج اللي بيتكلموا. نشوف لي كيستيون انصامبل.
La femme veut acheter combien de timbres؟ كانت عايزة تشتري كام طابع؟ طبعا elle veut acheter 5 timbres. Il y a combien de sortes de timbres de collection? Il y a 2 sortes de timbres. Elle choisit quel timbre؟ اختارت أي أنواع من التمر. طبعا هي اختارت الأول اليابان وبعدين اختارت la timbre de la tour Eiffel. Les 5 timbres coûtent combien؟ كم تكلفة ال 5 timbres؟ ال 5 timbres كانت elle coûte 6 euros. À la fin de notre émission, je vous remercie beaucoup et à la prochaine fois. Au revoir et à bientôt.